قاف نبي محمد دنيا تنرى ديما يا رب صل عليه يا رب صل عليه إسان دو أني من عائشاتت ريف إساني أتشيس إسلام نقاف جل قباتي إدون إنتي والأبي إيقلوا أستاذ مال الرتب بيتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم وفت إساني الرابافني قام إساني إينمو وفت ما وجه إين أجل المصطفى صلى الله عليه وسلم قرين وفت مسا وجن هادي نوجد هم بافن نبي محمد الرأفت قرين مو الرها بافن إنس أقوم أنا مكاني تيجي بودا واللبن اختلفوا ثم اتفقوا بودر مال الرولي قلن على أنه يغسل وعليه كفنه صلوات ربه وسلامه عليه وصوفن إساء الرجل وصوفن إساء الرنبين قل لا أكد لتين قام لسابة التم الأتين بشان الرأن انقلافني أكسنتي هذه الرتي ولي ثم اختلف